مرحبا، أنا ملك، interior designer. اجيت على Indigo Living بالوصل Road لأنه عاملين خصومات بتوصل ل 75%، وكمان موجود بشارع الشيخ زايد. فتعالوا معي نشوف ال furniture لمشاريع الديكور الجديدة. من القطع اللي كتير حبيتها هي هاي الصوفة، لأنه ال quality تبعتها كتير كويسة واللون تبعها مناسب إني كل مرة أغير لون شكل معاها. جيت على Indigo Living اللي بشارع الشيخ زايد علشان الخصومات اللي بتوصل ل 75%. حبيت هاي القطعة، الطاولة هاي ال vintage الفرنسي، لأنه Indigo Living مش بس عندهم modern style، عندهم كتير ستايلات.